بشرفك انت ما عندك تذكره، شنو تحس ما عندك تذكره ورحت كضيت الملعب؟ شنو تحس ما عندك تذكره وتدخل غصب على التنظيم؟ ها يعني ما يصير. ايش خليكم شعب، خليك واعي، خليك دارك، خليك تعرف سالفة التنظيم شنو، خليك يعني البطولة بقطع بشق الانفس وقطع الارقاب يلا وصلت للعراق، وانت تجي تريد تفشلها ليش يا اخي؟ خلينا حضاريين اكثر، خلينا الناس تباوعني. هسه هي البطولة نجحت كبداية، انت ليش تجي وتخرب النهاية؟ ليش؟ شنو هالتخلف؟ شنو بدون وعي تمشون ليش يا اخي؟ هسه انت ما عندك تذكره، ليش تروح؟ ليش تسوي ازدحام؟ ها؟ ما متوازي والله، ما متوازي. على شنو هاي؟ هسه اذا نقلوا، هسه محافظ البصرة اعطى بيان اذا صارت حاله وفيات بسبب المباراة الاخيرة راح تتوقف المباراة النهائية وراح ينقل المباراة الى دولة اكثر امان. يعني شنو بهالحال؟ يا الفشل البطولة، انت رحت بدون تذكره، هو الملعب يشيل 65,000 مشاهد، انت ما ليش تجي نص مليون وبالمليون وحتى مليونين للعصر توصل، ما ليش؟ ها، وحتى مليون راح توصل، ما ليش انت يعني جاي تسبب ازعاج للاخرين وجاي تاخذ مكان غيرك تدافع فلوس؟ انت شنو تجي حضرة جنابك وتروح بدون تذكرة؟ ها شنو يعني؟ شو يسموها هاي؟ شو يسموها؟ احنا يلا بقطع الانفس يلا تمنينا تصير عندنا بطولة. يعني هسه اذا خربت هاي البطولة النهائية بعد ما راح يقيمون اي بطولة بسببكم انتم وبسبب جهلكم يا اخي. ما هسه دخلوا الدنيا تمشي بامان وخلوا قوات الامن واخوتنا اهل التنظيم يمشون المباراة وجاي ندفعها بقلها الله احد، وانت تجي حضرة جنابك تروح بدون تذكره وتكض وتقطع الباب وما ادري شو تسوي. شو تحس انت؟ شو تحس انت من رحت بدون تذكره؟ ايش حسيت على نفسك؟ ها والله اكبر جهل والتخلف، وهاي الحكومة وغيرها نقول فساد، لا والله الشعب هو الفاسد بعد. والحسين الشعب العراقي قسما بالله الشعب العراقي هو الفاسد، عم الحكومة ما لها شغل، والله ما لها شغل. الصوج بينا احنا، الصوج بينا، شعب مو واعي، شعب جاهل. الى متى تظلون هيك؟ هسه انت ما عندك تذكره، انطم ببيتك، اقعد واسكت يا اخي. على شنو رايح؟ على شنو رايح؟ ما تقول لي على شنو؟ هسه مثلا انا رايح ودافع تذكره ب 75,000 لو ب 200,000 وتجي انت تاخذ مكان حضرة جنابك، شنو مثلا؟ ها شنو شو تحس انت؟ كاف مللتونا بالكعبة، مللتونا. ما يصير هيك، خلي الدولة تاخذ طريقها وتمشي صح. هسه اليوم صارت هاي، باكر تصير ذيك اذا تنجح والبلد يتعدل يستعدل يا اخوي. ما يصير هيك، انتم جاي كل فشل البلد من عندكم وتقولون الحكومة، لا اثار الحكومة ما لها صوج، والله الحكومة ما لها صوج بعد. الصوج بينا احنا الشعب خايس، هيك ارد اقول لكم بعد، تتقبلوها ما تتقبلوها، والله الشعب خايس، الخيسه كلها بيني، لا تذبوها بعد على الحكومة.